بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الكاتب العام، السادة الأساتذة الأجلاء، الحضور الكريم، موضوعي ينصب حول 10 سنوات من العمل بمدونة الشغل بين إكراه التطبيق وضرورة الإصلاح. عرفت مدونة الشغل مخاضا عسيرا طيلة عقود من الزمن لإخراجها إلى حيز الوجود، بحيث كان التشريع الاجتماعي عبارة عن شتات من النصوص التشريعية المتناثرة والمتقادمة، وكان من الصعب الإحاطة بها جميعها والإلمام بها، وقد اضطرت الحكومة المغربية لتجميع هذه النصوص المتفرقة من أجل إعداد مشروع مدونة الشغل يسهل الرجوع إليه من طرف مختلف المؤسسات القضائية والرقابية. إن موضوع إخراج مدونة الشغل كان من ضمن المطالب الأساسية التي جاء بها التصريح المشترك لفتح غشت 1996، ومع دخول المغرب تجربة التناوب التوافقي وضعت صيغة جديدة لمشروع مدونة الشغل سنة 1998، عرضت على لجنة مكونة من ممثلي المشغلين والنقابات العمالية الأكثر تمثيلية بهدف دراستها. وفي سنة 1999 تم إحالتها على مجلس المستشارين الذي تقدمت فيه النقابات العمالية بتعديلات جديدة، والتي على إثرها عملت الحكومة الجديدة على إجراء تعديل على النص سنة 2002. وفي إطار الحوار الاجتماعي الثلاثي الأطراف، أعطى اتفاق 30 أبريل 2003 دفعة قوية لمناقشة مشروع مدونة الشغل، والذي تم التوصل إلى نص توافقي صدق عليه بالإجماع داخل المجلسين، ومن ثم خرجت مدونة الشغل إلى حيز الوجود بموجب القانون 65/99 الصادر بتنفيذ الظاهر الشريف 1/03/194 بتاريخ 14 رجب 1424 الموافق ل 11 شتنبر 2003، والتي بدأ العمل بها في 8 يونيو 2004. كما أن إقرار مدونة الشغل جاءنا يندرج ضمن إصلاح المنظومة القانونية والاقتصادية والاجتماعية، وذلك من أجل النهوض بالتنمية البشرية والمستدامة وتكريس الحقوق الأساسية للأجراء وتعزيز دولة الحق والقانون والتأهيل الشامل لمواجهة مختلف التحديات التي تفرزها عولمة الاقتصاد. فالحوار الاجتماعي تعد نتائجه إحدى ثمرات النضال المستمر والمتواصل لشغيلة المغربية وبقيادة النقابات العمالية، حيث يعتبر الحوار الاجتماعي آلية أساسية في تطوير الحيوي الذي يشكل الحوار الاجتماعي في ترسيخ البناء الديمقراطي وإنعاش التنمية الاقتصادية وتمثيل الاستقرار الاجتماعي. وقد انطلقت أطراف الإنتاج من المرحلة الإنتاجية والانغلاق على الذات إلى مرحلة الحوار والمفاوضة الجماعية، لكن هذا لا يعني أن كل المقاولات تعرف انفراجا في الحوار بين النقابات وأرباب العمل، بحيث الجلوس للحوار حول نفس طويلة يتم حسب موازين القوى وحسب نوعية القطاع، لأنه ما زال إلى يومنا هذا مؤسسات ومقاولات ينعدم فيها العمل النقابي، إما نتيجة ضعف القدرة على التنظيم النقابي أو نتيجة محاربة العمل النقابي داخلها، في الوقت الذي تعرف داخل هذه المقاولات تجاوزات وانتهاكات لحقوق الأجراء نتيجة ضعف في فرض احترام سلطة القانون الذي يعتبر من إشكاليات الذي يعيق تطبيق مدونة الشغل من طرف هذه المقاولات. وعليه كيف يمكن الانتقال من الإكراهات والصعوبات التي تعيق مدونة الشغل بعد 10 سنوات من تطبيقها إلى ضرورة تأجيلها؟ إذن ما هي الإكراهات التي تعيق مدونة الشغل بعد عقد من التطبيق؟ من الإكراهات الكبرى التي تعيق تطبيق مدونة الشغل في اعتقادنا، والتي نعتبرها ركيزة أساسية في حماية القانون، هي أجهزة المراقبة، أي الأعوان المكلفون بتفتيش الشغل، المواد 530 إلى 542 من الدولة، التي تعرف خصصا كبيرا في مواردها البشرية. هذا الجهاز الذي يصر على تطبيق الأحكام التشريعية والتنظيمية المتعلقة بالشغل. لقد سبق وأكد اتفاق 30 أبريل 2003 على الدور الذي يجب أن يلعبه جهاز تفتيش الشغل في مراقبة تطبيق قانون الشغل بصفة عامة والتشريعات المتعلقة بالحقوق والحريات النقابية بشكل خاص، مع مد هذا الجهاز بالإمكانيات المادية والبشرية اللازمة حتى يتسنى له القيام بالمهام المنوطة به على وجه المطلوب. وقد عملت مدونة الشغل على توسيع مجال اختصاص أجهزة المراقبة للقيام بدورها كجهاز للمراقبة
من خلال الكتاب الخامس والسادس من المدونة، إلا أن ضعف جهاز تفتيش الشغل المتجه نحو الانقراض والذي لا يتعدى عدد مفتشي الشغل الممارسين في المغرب 470 مفتشا، وهو رقم نزيه جدا بالقياس مع حجم البنية الاقتصادية وعدد المقاولات المشرعة. هذا الضعف راجع بالأساس إلى انعدام المناصب المالية التي من شأنها تعويض الخصاص الذي يعانيه، وكذلك ضعف وسائل المادية والقانونية التي تعتبر من الأسباب الرئيسية التي تعرقل سلوك المدونة. وإذا كان لوجود أجهزة المراقبة دور كبير في تقليص عدد النزاعات التي تطرح على القضاء عن طريق مسطرة الصلح، فإن غيابها من جهة يساهم في تزايد مستمر في نزاعات الشغل الفردية ومنها والجماعية، وأمام ضعف قيامها بإجراء محاولة تصالح المنصوص عليها قانونيا في المدونة. ومن جهة أخرى يؤدي هذا الغياب إلى إغراق المحاكم في ملفات نزاعات الشغل، ثم كذلك حتى وإن وجدت هذه الأجهزة فإنها عاجزة عن إقناع المشغلين باحترام المدونة، هذا فضلا على أن غياب أجهزة المراقبة أدت لا محالة إلى استفحال ظاهرة عدم تطبيق قانون الشغل، حيث انعكس هذا الغياب على عديد من المقاولات. هذه المقاولات يتم فيها تغييب مؤسسات منظومة الأجراء التي تعتبر إحدى الركائز الأساسية في تنظيم علاقات الشغل بين المشغل والأجراء، والتي تساهم بالدرجة الأولى في حل خلافات الشغل وفي مختلف النزاعات القابلة للاندلاع في أي لحظة، وتنمية العلاقة المهنية، والذين ينتخبون في جميع المؤسسات التي تشتغل باعتياد ما لا يقل عن 10 أجراء دائمين المواد 430 460 من المدونة، مما ينعكس ذلك على تغيير الممثل النقابي المواد 470 إلى 474. هذه المقاولات ينعدم فيها تواجد الأنظمة الداخلية التي ألزمها المشرع المقاولات والمؤسسات بالتوفر عليها خلال السنتين الموالية لإنشائها، المادة 138. هذه المقاولات ينعدم فيها صياغة اتفاقية الشغل الجماعية التي تحتل مكانة أساسية في ضبط العلاقة المهنية، والتي غالبا ما تتضمن امتيازات لصالح الطرفين، إلا أن هذه الاتفاقيات بالرغم من وجودها في بعض المقاولات في نظرنا لم ترقى بعد إلى المستوى تطلعات الفاعلين الاقتصاديين والاجتماعيين، حيث أنها لم تتجاوز 10 اتفاقيات تم إبرامها معظمها في وحدات كبرى إنتاجية كبرى. هذه المقاولات يتم تغييب فيها لجان المقاولة التي تحدث في المقاولات التي تشتغل باعتياد 50 أجر على الأقل مادة 464، بالرغم من أن هذه اللجنة تعتبر من مستجدات الواردة في مدونة الشغل والمعبر عن صوت الأجراء داخل المقاولة المواد من 464 إلى 469. لكن حتى وإن وجدت هذه اللجنة فإن أعمالها مجمدة ولا يتم استشارتها في الاستراتيجية الإنتاجية للمقاولة ولا في تغييراتها الهيكلية والتكنولوجية، في الوقت الذي نجد أن المشرع الفرنسي فرض على المشغل تقديم سنويا عرضا شاملا للجنة المقاولة حول وضعيتها الاقتصادية ومنجزاتها المستقبلية. هذه المقاولات يتم فيها تغييب لجان الصحة والسلامة التي تحدث لدى المقاولات الصناعية والتجارية ومقاولات الصناعة التقليدية والاستغلالات الفلاحية والغابوية وبيعها، والتي يعمل فيها 50 أجرا على الأقل المادة 336. وحتى وجدت فإن مع المقاولات فإن أعمالها تبقى غير مفعلة. هذه المقاولات ينعدم فيها مصالح طبية مستقلة للشغل أو مصالح طبية مشتركة بالنسبة للمقاولات الصناعية والتجارية والمقاولات الصناعة التقليدية واستغلال الفلاحية والغابوية وتوابعها التي تشغل ما لا يقل عن 50 أجر مادة 304. هذه المقاولات يحتفظ مشغلوها على أجراء متقاعدون وبدون قرار من السلطة الحكومية المختصة المادة 526 الفقرة الأولى في الوقت الذي يتزايد فيه عدد المعطلين. هذه المقاولات يحيل مشغلوها الأجراء التقاعد حتى وإن لم يكونوا قد استوفوا 340 يوم، وهي المدة المطلوبة للاستفادة من تأمين الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي المادة 526 الفقرة الثانية. هذه المقاولات ينعدم فيها التصريح بالأجراء في الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي وما يترتب على ذلك من انعكاسات سلبية على حقوقهم وواجباتهم الاجتماعية. هذه المقاولات يتم فيها المس بالحريات النقابية، وقد خرج الاتحاد الدولي للنقابات مؤخرا في مؤتمره الثالث المنعقد ببرلين ما بين 18 و 23 ماي 2014 تشريع تقوية نفوذ العمال بتقرير
أنه تنقيط المغرب في 4 وبتقرير يصف المغرب ضمن أسوأ الدول في معاملة العمال من حيث الحماية القانونية والحريات النقابية. هذا من جهة. ومن جهة أخرى هناك خلل في تطبيق مدونة الشغل والذي يتعلق أساسا بالتعثر الذي يعرفه الحوار الاجتماعي. أولا على الصعيد الوطني بين مكونات الأطراف الثلاثة كل من الحكومة والنقابات العمالية التخفيفية والمنظمات المهنية المشكلين، والذي يتطلب تفعيل آليات الحوار مع المؤسسة الفعلية للحوار كقاعدة أساسية لتدبير مختلف القضايا الاجتماعية والاقتصادية. وثانيا على الصعيد المقاولات والمؤسسات، وهو مدى توفر الحكومة على آليات كفيلة لتحقيق نجاح الحوار والمفاوضة الجماعية، والذي يتطلب معاقبة ورصد كل المخالفات ودفع المشركين إلى التقويم بالإحكام القانونية. وعليه إن تطبيق مدونة الشغل يحتاج إلى حوار حقيقي باعتبار أحد الأسس الضروري لتطوير العلاقات المهنية واستقرارها وإقرار السلم الاجتماعي والحفاظ على رصيد الشغل داخل المقاولات والمؤسسات الإنتاجية. والحوار يعتبر أداة فعالة يساعد على تسوية المشاكل الصعبة وتعزيز التماسك الاجتماعي، كما أن الحوار يعمل على تشجيع المفاوضات الجماعية التي تعتبر من أهم المستجدات التي استحدثتها مدونة الشغل بعد إدراجها لأول مرة لمقتضيات قانونية تتعلق بالمفاوضات الجماعية بين عنصري الإنتاج من خلال المواد 103، ومن ثم العمل على تشجيع إبرام اتفاقية الشغل الجماعية التي تعمل على ضرورة طموحات الأجراء ومطالبهم وفق إمكانيات المقاولة، والعمل كذلك على توفر المقاولات والمؤسسات على أنظمة داخلية. وفضلا عن ذلك فإن تعثر تطبيق مدونة الشغل يرجع كذلك للثقافة السائدة لدى عموم المشغلين، والتي تعتبر تواجد النقابة بالمؤسسة والمقاولة هو عامل من عوامل الإفلاس، مع العلم أن خير وسيلة لسيادة السلم الاجتماعي داخل المقاولات والمؤسسات الخاضعة لقانون الشغل هي الاعتراف للأجراء بحقهم في التنظيم والتكتل داخل النقابة تتولى الدفاع عن مطالبهم وحقوقهم مع إشراكهم في التدبير الاقتصادي والتدبير الاجتماعي لهذه المقاولات والمؤسسات. وما يلاحظ أنه إلى يومنا هذا لم تصادق الحكومة على الاتفاقيات الدولية الصادرة عن منظمات العمل الدولية، خاصة من الاتفاقية رقم 87 المتعلقة بالحرية النقابية وحماية التنظيم النقابي، بالرغم من الدور الذي أوداه المشرع لأهمية النقابي والذي أدمجه ضمن الحقوق الأساسية للمواطن، حيث عمل على التنصيص عليه في كل دساتير المملكة 1962 1970 72 92 96 وأخيرا دستور 2011 من خلال الفصل الثامن، حيث لم يعد دور النقابة يقتصر فقط على الدفاع عن مطالب الأجراء والمطالبة باحترام قوانين منظمة الشغل، بل أصبحت إحدى أهم القوى الفاعلة لا سيما على الصعيدين الاقتصادي والاجتماعي. ثم كذلك أن الحكومة التزمت في اتفاق 26 أبريل 2011 على ملائمة التشريعات الوطنية المتعلقة بالحقوق والحريات النقابية مع الاتفاقية الدولية ذات الصلة، إلا أن هذه الإكراهات والمعيقات التي صادفت مدونة الشغل خلال 10 سنوات من التطبيق، حتى وإن تم تجاوز عملياته، فإن تعديل مدونة الشغل أصبح وارد ويفرض نفسه بالإلحاح أمام إشكاليات أفرزتها الممارسة، حيث تتضمن المدونة مقتضيات يصعب تطبيقها لوجود خلل في التطبيق، مما يتوجب معه تعديل عدة أحكام بالمدونة، وتعديلها لا يتحقق إلا عن طريق مفاوضات حقيقية بهدف جعلها تتلائم وتستجيب للتحولات الاقتصادية والإكراهات الاجتماعية التي يعرفها العالم وبالخصوص المغرب. إذن هل من مراجعة لأحكام مدونة الشغل عن طريق إجراء تعديلات عليها